محمد 107. مبنى، هذا المبنى مبنى مدني. اجى الطيران الروسي ضرب 7 غارات هوني، وهذا المبنى مبنى زراعي، وادى للشهيد زلمة وحرمته واصابه طفلين. وشوف هلا هوني يعني مبين مبنى زراعي هوني. ما في مقرات في المنطقة، ما في، ما في مقرات، مقرات ما في. شلون مقرات؟ العالم كانت هوني عندها زراعة وعم تسقط زيتون، تفرج مبين يعني.